السلام عليكم مرة أخرى نكملوا الإكزرسيس 5 آخر إيكواسيون قص بيا الفيديو ولا غالب. دونك عطيتكم هوني كي قلنا معناتها الأنيدريد إيثانويك زدناه الميثيلامين. تخدم عادي تقسمها هنا باش تحصل سي مادام عطاك ميثيلامين حاجة فيها الأزوت معناتها باش تحصل على أميد من سي 3 سي أو. ومشي لصق الآن منين الآن لصق الآن بحث سي أو. وبالطبيعة كي تلصق الآن تكون ناقص هيدروجين كانت ان هاش 2 باش تولي لك ان هاش ولصق فيها الميثيل نتاعها سي هاش 3 والباقي قعد لك سي هاش 3 سي او او وهيك الهاش اللي خسرها. دونك الهاش اللي خسرها هذيك هايك اون بروميير ايتاب عاودت كتبت لك هذه بلس هذه كعبه بركه عطاتك الميثاناميد بلس سي هاش 3 سي او او هاش سي هاش 3 سي او او هاش اللي هي هذه سي هاش 3 او سي او او موان بلس الهاش بلس ما غادي. دوزيام ايتاب هذاك سي هاش 3 سي او او هاش بلس لامين مرة أخرى بلس سي هاش 3 ان هاش 2. شفت هذوما الزوز كي تجمعهم باش تلقى هذه راك فهمت. هاكا جمعنا ليتاب الأولى ليتاب الثانية هاكا هذه مع هذه باش تلقى 2. دونك باش تعطيك هوني شنو باش تعطيك ركبها على بعضها. هاكا البارتي الأولانية سي هاش 3 سي او او موان والهاش بتركب على ذي سي هاش 3 ان هاش 3 بلس اللي هي ليكواسيون اللي لقيناها نتاعك التوتال. واضح مالا هذيك تكتبها هكاك وهكا بلس هذه ولا تخليهم بحذا بعضهم نحط فيرغول امان عاودوها مرة 2 3 بلي عاودوا سيري تلقى روحك تخدم لاباس. exercice 6 on fait réagir le chlorure de propanoïl هي الفورمule نتاعو sur le méthanol. Écrire l'équation de cette réaction chimique et donner 3 caractères de cette réaction. حطهم CH3 CH2 CO Cl plus هاك الميثانول CH3 OH. شنو هذه نكسرو شروسنا نمشي CH3 CH2 CO او CH3 معناتها انت هوني عندك كعبة الهاش مع كعبة السائل باش يخرجوا لك هاش سائل لكن لكن عندك عربة اخرين لصق منين تقصت هذه يمشي لصق. دونك CH3 CH2 قدلك شيك السي او سي او او CH3 او CH3 ما هوش استير هذاك ما هوش 1 2 3 بروبانوات دو ميثيل. قالك اكتبها واعطيني 3 كاركتير. قلنا رياكسيون هذه توتال رابيد اي اكزوتيرميك. ركزوا على توتال ورابيد على خاطر هذه تعطينا روندمون خير برشا ميك اللي تحصلنا عليه في الاستيريفيكاسيون. دونك l'un des produits obtenus هذا les produits ولا est caractérisé par son odeur agréable. معروفين هما les esters بلي odeur agréable نتاعهم les parfums بصفة عامة في les arômes والكل. دونك شكونوا منهم donner sa formule semi développée هاكا نحطوا لكم ديجا نعاود نكتبها معناتها انت كي باش تجاوبوا في التمرين باش تعاود تكتب له CO O CH3 هاكا. Sa fonction chimique c'est ester ou son nom propanoate de méthyle. Propanoate pas badaka pas noate de méthyle. واضح هذاك الديبي نتاع l'exercice 6. نمشيو نكملوا l'exercice 6 نتاعنا. اوكي l'action de chlorure de propanoïl نفسه كيما اللي كنا نخدمو بيه الغاديكا سور لامونياك. قال لك سور لامونياك ما تكسرش راسك باش يعطيك اميد حتى كيما يقول لك هو. écrire l'équation de cette réaction en indiquant le nom دو لاميد. باش نعطيك من الاخر ديما باش نحسب روحي في الاكسي يعني انا كي نخدم كيما هكا نحط في الاكسي حتى كي ما تحطش بالاكسي راه يكفي تكون لك لاميد ما تقلقش روحك في الثانيه راه ما تحسبلكش غلطه. دونك مالا انتي كلورور دو بروبانويل نتاعك اللي هو CH3 CH2 سي بروبانويل اي CO Cl هذاك كلورور دو بروبانويل بلس
لامونياك NH3. شنو باش يعطيني؟ اكري ليكواسيون، امشي ركب طول هنا باش يجيك اميد نون سبستيتوي. دونك CH3 CH2 CO، لصق الان وخرجها نقص منها هاش. كي تلصق الان مازال باش تعمل 3 هيدروجين باش يقعدوا لك زوز بلس اكل هاش سيل، هاش مكعب هيدروجين معك سيل هذاك. دونك شنو قال؟ اون انديكون لو نون دو لاميد. لاميد شسمو هوني؟ شسمو فماش سبستيتيون مالا 1 2 3 بروباناميد. نتصوركم وليتو مهفات في هالحكاية هذيا واموركم ريقلة. سي لون يوتيليز لو ميتيلامين، ميتيلامين معناتها لامونياك ركبت عليه ميتيل في عوض NH3 باش توليلك NH2 ولصقة فيها CH3 ولا مونو سبستيتوي باش تحصل قالك obtient-on le même amide؟ non. هوني l'amide est non substitué، هوني توليك mono substitué. Sinon donnez le nom et le nom et la formule et la formule semi-développée du nouveau amide. الاميد نتاعك كيف في حد ما قالكش اكتب ليكواسيون معناتها باش تحصل على البروبان شو 1 2 3 مش هذايا الجروبمون فونكسيونيل نتاعك الشين خاطر كلورور دو بروبانويل هكا 1 2 3 هاو CH2 هاو CH3 بارتي نتاع هذايا بيدو جيبو لهنا جوست الان كان H3 ولاتلك اخي الميتيلامين هاو نحطها لك على جنب هي NH2 CH3 هذايا الميتيلامين. كي تلصق انت في هذايا هايك الان تقعد لك فيها هاش واحدة و CH3 يعني كي تغزر انت هذه شنو تغزر ان ميتيل شو اسمه قالك ان تيري ميتيل بروباناميد. واضح؟ مادام لو ميتيل باش يوليك ان ميتيل كسرش راسك. Exercice 7. La réaction du chlorure d'éthanoïl avec l'éthanoate de sodium donne un composé X. نمشيو نكتبو ديجا هو هنا عطاك جملة 2 3 هذوما لي دوني نتاعك وانت باش تكتب لي زيكواسيون. اكري ليكواسيون موديليزون شاك معناتها رياكسيون. انت الهون الاولانيه كلورور ديتانويل، ليتانويل مش سي او سي ال، كلورور ايتانويل واحده 2 ملا هيك هذا الكلورور ديتانويل. حطوا على تانوات دو صوديوم، التانوات دو صوديوم هو CH3 COONA. قال لك عطانا كومبوزي X et du chlorure de sodium. هاو لو كلورور دو صوديوم دونك NaCl. NaCl واضحة نحينا الأنا مع الCl معناتها سيادتك أنت لصق البقية معناتها CH3 هذه CO ولا O أغزر O CO هاو كي تحطهم هكا يظهروا لك خيط CH3 هاكا ظاهر أنيدريد مش أنيدريد هذا إيتانويك أنيدريد إيتانويك. قالك عطاني أن كومبوزي إكس مالا هذا هو الإكس مالا الإكس هذاك في الثانية هاي بداية الجملة الثانية قالك ليتانول رياجي افيك إكس. ليتانول حط الإكس متاعك هذه ليكواسيون الثانية CH3 CO O CO CH3 هذاك الإكس ولا رياجي افيك ليتانول. ليتانول شكون هو CH3 CH2 إيتانول الكول. ايش باش يعطيك؟ قالك باش يعطيك كومبوزي اكس و ايغريك و زد. ما تكسرش راسك مالا انت لهوني امشي بارتي الاولانيه هذه اقسم هنا هذه لصق فيها البارتي هذيك باش تحصل على استير والبارتي الثانيه ساش 3 سي او وهاش بتحصل على الاستير مع الواحد كبرت ياسر في خطي دونك سي اش 3 سي او واربطها مع سي اش 2 CH3 هذه البارتي الاولانيه واضحه استير ايثانوات ديتيل بلس اش قعد لك CH3 COOH CH3 COOH. قال لك واحده اكس واحده y واحده زد. واحده y اللي هي الاستير وواحده زد اللي هي لاسيد ايثانويك. اخر اكسيون
قال لك لاكسيون دو ديميثيلامين معناتها الامونياك نحي زوز هيدروجين وركب زوز ميثيل، كان ان هاش 3 نحي زوز هيدروجين وركب زوز ميثيل، واضح؟ ديميثيلامين هاكا ان هاش وهاكا سي هاش 3 سي هاش 3، واضح؟ تنجم تحط بين قوسين وتحط 2 سي هاش 3 بين قوسين تحط 2. مي لاكسيون دو ديميثيلامين سور اكس وينو اكس هاكا الاكس نتاعنا هذايا ديما لا نيتريت، دونك سي هاش 3 نصغر في خطي انا قاعد، دونك سي او سي هاش 3. حاولوا في لي زانيدريد ولا حسب الجروبمون فونكسيونيل حاولوا تعملوهم هكا باش يعاونوكم، سينو اكتب كيما تحب المهم صحيح. قال لك بلوس شكون ديميثيلامين معناتها ان هاش سي هاش 3، هاي باش نكتبها هكا سي هاش 3 هايكا دي سي هاش 3 2 هاكا ديميثيل امين. هاي ايش باش تعطيني؟ باش تعطيك لاميد دي سبستيتوي اي ولا هاكا البارتي الاولانيه سي هاش 3 سي او مش هذيا، وكي تلصق الان مش تنحلهاش ان وهاكا بس سي هاش 3 تشبيني سي هاش 3 2 هاكا نحينا الهاش لاش بتركب لك على هذا بلوس سي هاش 3 سي او الهاش اللي تنحات من هوني سي هاش 3 سي او هاش. علاش وقفت هنا مانيش باش نعمل لك دو هنا، ما نجم نعمل دو بويس كان عندي اميد باش تصنعني اميد وعندي لامونياك ويخدم دو زيتاب هنا خاطر وقفت. قالك دون لو كومبوزي زد اي ان اميد دبليو الاميد هو واضح دبليو، قالك لو كومبوزي زد واحنا الكومبوزي زد سي ان اسيد كاربوكسيليك معناتها هو في حد ذاته اشترط عليا باش نقف في ليتاب هذيك، سينو باش تولي دوبل وتخرج لك ايتانوات دو ديميثيل امونيوم. مي لا ايدونتيفي لي كومبوزي اكس يغريك زد. كان قص بيا الفيديو هاكم تعرفوا الاكس اللي هي الانيدريد انهيد هاكا عندكم لي فورمولا خاطر هاكا مكتوبه تحتهم انيدريد انيدريد ايتانويك انيدريد ايتانويك خاطر 2 اتوم دو كربون من 2 اتوم دو كربون من الايغريك هو هاكا ليتانو الاستير نتاعكم ايتانوات d'éthyle, Z acide éthanoïque comme 2 atomes de carbone, acide éthanoïque et آخر حاجة W amide شنو نقولوا NN diméthyl éthanamide N diméthyl éthanamide. هذا حد l'exercice 7 وإن شاء الله نكمل معكم 8 9 10 في فيديو أخرى.